يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرجي، رسول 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 رسول، يا وفي العهد والذمم وحميد السعي والشيم، آمين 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 آمين. يا رسول الله يا عمدتنا، يا إمام الأنبياء الأمنا، خاتم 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 خاتم، وفقيد المحو مفترق منه بالإفلاس والعدم، رحيم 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 رحيم، يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم، نبي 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 نبي، وصلاة الله خالقنا تتغشى سيد الأمم، مصطفى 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 مصطفى، أحمد المختار سيدنا عدد الأوراق والتيام، كامل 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 كامل، غير أن الفضل منتكب من عزيم الفضل والكرم، كريم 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 كريم
يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم نبي